الخلل في إدارة الأموال. والله فلان قوي، فلان زين، فلان مدري شنو، يقدر يدير الدولة، فلان سبع، فلان خوش يحكي. عمي هاي مو إدارة دولة، إدارة أموال الدولة. إدارة أموال الدولة، أنتم تدرون من 1927 إلى غاية 2002 الإيرادات الموازنة العراقية 270 مليار. الآن إحنا أكثر من 1000 مليار، يعني أربع أضعافها. إدارة أموال ما تفتهمون بيها، ما عندكم experience، ما عندكم خبرة. زين، ليش ما ترحون الكفاءات؟ والله عبال الكفاءات هذا عنده دكتوراه، مع تقدير واحترامي للشهادات، لكن عنده دكتوراه، لكن هو احسن استاذ جامعي يدرس بالجامعه، مو يجي يدير. الاداره لها قواعدها والها اسسها. العراق ما يحتاج الا النزيه الكفوء الوطني اللي ما عنده اجنده خارجيه.